بالنسبه لي تيب دو كيستيون كانوا عندنا بزاف ديال لي تيب هما هادو كاينين في الصفحه 53 ديجا هضرنا عليهم وكاين اللي مازال ما فهمهمش غادي نحاول انني نابليكي هادشي في الاس بي اس اس باش كلشي يفهم ان شاء الله. المهم غادي نبداو بالسؤال الاول question fermée à choix unique يعني ملي كتكون لا question fermée وكيكون عندك ان سول شوا. هنا مثلا قالك veuillez préciser votre sexe يعني لونكيتور ملي كيطرح هذا السؤال هذا كيتسنى من داك لانديفيدو يا اما يقول له homme ولا femme يعني هذه سهله. question fermée à choix unique يعني عندك الحق تجاوب غير بواحد لا ريبونس وحده ما عندكش الحق تجاوب عليهم بجوج يعني عندك ان شوا يونيك. المهم في الاس بي اس اس غنحاولوا اننا نتريتيوها كما كتشوفوا. هذا هو الاس بي اس اس. غادي نمشيو لافيشاج د فاريابل كما قلت لكم هنا كنافيشيو لي فاريابل ديالنا. الفاريابل عندنا هي لو سكس يعني سكس. المهم هنا لا بغيتو تكتبوا بالماجيسكول ولا بالمينيسكول بحال كما شفتوا احنا كريينا هاد لا فاريابل ولكن مازال ما كملاتش لا كرياسيون ديالها حتى نديروا لا كوديفيكاسيون. اي فاريابل كاليتاتيف ضروري نديروا لها لا كوديفيكاسيون ديالها. كنعطيو اون فالور دو زيرو الا كانت مثلا الشوا الاول اوم كنعطيو لا فالور دو 1 الا كان عندنا فام كنديرو اجوتي اوكي. هاهي تكوديفيات هنايا. كنمشيو لميزور كنديرو يعني شنو واش ايشيل اوردينال نومينال. هادي سي اون فاريابل كاليتاتيف نومينال غادي نديرو نومينال صافي. كنمشيو لا فاريابل الثانيه لا كيسيون الثانيه. شنو عندنا في لا كيسيون الثانيه في لا باج 53 بالنسبه لا كيسيون 2 connaissez-vous la marque du produit X يعني هذه كيفاش غادي نتريتيوها. حتى هنا كيسيون فيرمي ا شوا انيك عندك الحق انك تقول اون سول ريبونس غادي نقولوا وي ولا نو. حتى هنا نفس الحاجه كنمشيو كنديروا لها لا كرياسيون هاد لا فاريابل هادي يعني connaissance de produit connaissance مخصناش نفوتو 8 كاركتير كنديرو تيري بالويت وكنكملو حيت ما يمكنناش نديرو اسباس في لو نو. connaissance produit كنمشيو لهنا الفالور وكنديرو لا كوديفيكاسيون ضروري كنعطيو لا فالور دو 0 لوي كنعطيو لا فالور 1 نو كنديرو اجوتي اوكي. هاهي درنا لها ما كتبتش هذه مزيان connaissance. ثالث سؤال هو عندنا هنا بي كيستيون ا شوا مولتيبل ريبونس اونيك. هنايا عندك بزاف ديال لي شوا ولكن عندك الحق في اون سول ريبونس يعني بحال هذا السؤال هذا pouvez-vous nous communiquer si vous êtes marié célibataire séparé veuf يعني عندنا هنا 4 شوا وعندك الحق في اون سول ريبونس ما يمكنلكش تقولهم بجوج على فوا يعني كيستيون ا شوا مولتيبل ريبونس اونيك كتعطيك الحق انك تختار اون سول ريبونس. دابا غادي نحاولوا اننا نتريتيو هذا السؤال هذا. المهم حنا جينا لا كرياسيون د فاريابل غادي نديرو سيتوياسيون فاميليال كنجيو لا كوديفيكاسيون هنا في فالور كنعطيو لا فالور 0 الا كان عندنا ماريي كنعطيو لا فالور 1 الا كان عندنا سيليباتير كنعطيو لا فالور 2 الا كان عندنا
séparé ولا divorcé كنعطيو لا فالور 3. الا كان عندنا veuf ولا veuve. اوكي ها هي درنا لها لا كوديفيكاسيون ديالها. بالنسبه لا كيسيون 4 حتى هي كيسيون ا شوا مولتيبل ريبونس اونيك. ما عندكش الحق تختار بزاف ديال لي ريبونس يعني ديال لي شوا، عندك الحق تختار غير ريبونس وحده. قالك veuillez mentionner approximativement votre tranche de salaire. كيكون يا اما محصور ما بين 3500 6000 6000 8500 8500 10000 10000 اي بلس. حنا نحاولوا نخدموها في الاس بي اس اس. المهم بالنسبه للسالير دي زونكيتي غادي نكرياو لا فاريابل سالير انكيتي. نقدروا نديروا غير سالير هنايا ماشي مشكل. ولا بغيتو ديروا هنا في ايتيكيت، هاد ليتيكيت هادي هي فين كديروا التعريف كامل ديال لو نو. يعني مثلا نديروا سالير دي زونكيتي. هاد ليتيكيت باش نشرح لكم المعنى ديالها. بالنسبه للكوديفيكاسيون عندنا السالير، عندنا سالير محصور ما بين 3500 و 6000. غادي نديرو لا كوديفيكاسيون نعطيوه لا فالور 0. المهم الاستاذ هنا في التمرين راه بادي بلا فالور 1 كيعطي واحد وكيكمل. انا كنبدا بزيرو يعني اللي بغيتو. كاين اللي غيبدا بزيرو كاين اللي يبدا بواحد ماشي مشكل. زيرو تعطيو لي تيكيت غنديرو 3500 ل 6000. المهم ندير داك المجال حيت ما عنديش 3500 6000. هاد المجال درت له غير كوبي كولي يعني ماشي شي حاجه. كنديرو اجوتي كنعطيو لا فالور واحد لو سالير اللي محصور ما بين 6000 و 8500. ستالاف 8500 اجوتي لا فالور 2 السالير اللي محصور ما بين 8500 و 10000. لا فالور 3 السالير اللي فيه 10000 اي بلس. اجوتي. المهم هذه هي لا كوديفيكاسيون. بالنسبه لي فالور كاين اللي يبدا من 1 2 3 4. انا بديت بزيرو كاين حتى شي مشكل. اوكي ها هي لا كوديفيكاسيون. من بعد كاين كيسيون ا شوا مولتيبل ريبونس مولتيبل. هنا عندك الحق انك تختار بزاف ديال لي ريبونس يعني كيكونوا لي شوا مولتيبل وحتى لي ريبونس كيكونوا عندك مولتيبل. بغيتي تختار حتى 3 يعني شوا دير 3 شوا ماشي مشكل. المهم السؤال هنايا هو ا ترافير كال موين avez-vous pris connaissance du produit X. اولا de bouche à oreille, publicité sur la télévision, point de vente, autre moyen à préciser. كل réponse كنعتبروها une variable حيت عندنا réponse multiple يعني عندك الحق انك تختار يعني حتى 2 réponse 3 réponse كما قلت لكم في الاول. كل réponse كنعتبروها une variable. المهم غادي نتريتيوها دابا. اول variable هي de bouche à oreille. de bouche à oreille
عندنا هنا لا فالور نديرو لا كوديفيكاسيون نعطيو فالور 0 لا فالور 0 الا كانت عندنا لا كاز ديكوشي يعني ديكوشي يعني الا ما كوشيتيهاش غادي نعطيوها لا فالور 0 هكا كتريطا يعني كيستيون يعني شوا مولتيبل ريبونس مولتيبل كنديرو لا فالور 1 الا كانت لا كاز كوشي نسيت هنا واحد الاو اوكي غادي نمشيو لو شوا الثاني عندنا لو شوا الثاني هو موين دو ديفوزيون موين دو ديفوزيون يعني واش بار تيلي جورنو ولا افيشاج نديرو موين دو diffusion moyen diffusion غادي نديرو هنايا نديرو لا كوديفيكاسيون ديالها غادي نعطيو لا فالور 0 الا كانت عندنا لا كاز ديكوشي la valeur 1 إذا كانت عندنا كوش ajouter ok صوبو هادو بالنسبة للفاريابل الأخرى الريبونس الأخرى هي diffusion au point de vente pub vente نكتبو pub vente هنا اللي بغيتو تكتبوا على حساب نتوما شنو فهمتوا من السؤال يعني الاستاذ تقدروا تلقاوه كاتب يعني مثلا انا كاتبه سيتوياسيون فاميليال هو راه كاتب ايتا سيفيل يعني كل واحد كيفاش يقدر يعبر على هذا لو نو هذا المهم بوبليسيتي فونت غادي نمشيو لهنا نديرو فالور نعطيو لا فالور 0 الا كانت عندنا ديكوشي لا فالور 1 الا كانت عندنا كوشي اوكي نمشيو لاخر شوا يعني يمكن كاين هو اوتر بوب يعني اوتر موين اوتر موين كنعطيو لا فالور 0 الا كانت ديكوشي لا فالور 1 الا كانت كوشي يعني لا كوشاها هذاك اللي غادي يجاوبك على الكيسيونير ديالك الا كوشاها راه غادي تعتبر لا فالور 1 الا ما كوشاهاش كتكون عندك لا فالور 0 علاش كنديروا حقا هاد الكوديفيكاسيون باش نمشيو في الدوني يطلعوا لنا يعني يطلعوا لنا لي ريبونس ضروري من لا كوديفيكاسيون اخر كيسيون هي عندنا لو تيب ديال ايشيل دو ليكارت هي كيسيون ا ايشيل دو ليكارت مثلا عندنا لو لي اي بون بور لي زونفون êtes-vous tout à fait d'accord plutôt d'accord pas d'accord pas du tout d'accord يعني حتى هنا راه عندك واحد لو شوا ولكن يعني سا ديبون هادوك لي دوغري يعني حيت كما كنقولوا ان la question à échelle de Likert à 5 degrés ou 7 degrés donne lieu à une seule variable dont le nombre de modalités est identique au degré de l'échelle يعني احنا غادي نحاولوا اننا نتخطاو هاد لا كيسيون باش تفهموها اكثر كنمشيو كنكرياو لا فاريابل ديالنا لي الا بغيتو تكتبوا مثلا في اتيكيت يعني شنو مثلا الكلمه الجمله كامله اللي عندكم le lait est bon
pour les enfants. كنمشيو للاتيكيت الفالور. هنا ماشي مشكل درتو اسباس، هنا اللي ما يمكنناش نديرو اسباس، يعني بلاصه ما ديرو اسباس كديرو تيغي بالويد. كنمشيو لهنا كنديرو لا فالور، كنعطيو لا فالور زيرو حيت انا بديت بزيرو، الاستاذ راه بادي بواحد. كنزيد نذكركم لا فالور زيرو الا بغينا نديرو تو افي داكور. لا فالور نعطيو واحد الا كانت عندنا داكور. نعطيو دو الا كانت عندنا بلوتو داكور. 3 الا كانت با داكور. و 4 الا كانت با دو تو داكور كنديرو اجوتي. اوكي هما تكرياو. هادي لا كوديفيكاسيون. كنمشيو لافيشاج دي دوني. هي كما قلت لكم في افيشاج دي دوني chaque colonne représente une variable. هنا في افيشاج دي variables chaque ligne représente une variable. هاد لي variables هادو اوتوماتيكمون كيمشيو ملي كنديرو افيشاج دي كولون افيشاج دي دوني بلوتو كيطلعوا ليا هنايا. دير البروف ان ايشانتيون دو 20 بيرسون، يعني يكون عندنا 20 واحد كاملين غادي نشوفوا شنو جاوبونا على حسب لي كيستيون اللي سولناهم. باغ اكزومبل لو سكس غادي نمشيو لاباج 56. ها هي داير البروف. ها نتوما شوفوا هادو هما لي ريبونس اللي كاينين. ها هي لو سكس مثلا عندنا اوم. لا كونيسونس ديال لو برودوي اكس قال لينا وي كيعرفوا. ليطا سيفيل ديالو قال لنا بلي هو سيليباتير. لو سالير ديالو كيشد ما بين 3500 حتى 6000 درهم. بالنسبه للبوبليسيتي بار اوري دار كاز كوشي، يعني راه وي، يعني لا كاز كوشي راه كوشاها. بوبليسيتي يمكن هذيك تيليفزيون دار لا كاز ديكوشي، يعني لا كاز نون كوشي، يعني ما جاتوش لا بوب بار تيليفزيون. كاينه الاخرى الخامسه الكيستيون 5 بوبليسيتي فونت، يعني ديفيزيون او بوين دو فونت. شنو داير لا كاز كوشي. بالنسبه لاوتر موين داير الكاز نون كوشي. بالنسبه لو لي، يعني لو لي اي بون بور لي زونفون، هو قال داكور، يعني قال الثانيه داكور، يعني لو شوا الثاني. وبالنسبه للشخص الثاني حتى هو اوم، لا كونيسونس دو برودوي وي سيباري. مي المهم هادو لي ريبونس ديال شاك انديفيدو، يعني حنا خدينا واحد ليشانتيون ديال 20 بيرسون. المهم انا نحاول انني نخدم لكم هاد الطابلو هذا في الاس بي اس اس. المهم كما قلت لكم لو 6 اول واحد اوم. حنا كنا درنا لا كوديفيكاسيون، رمزنا الاوم رمزنا له بزيرو، يعني زيرو درنا زيرو. نشوف شحال عندنا من اوم تما. عندنا 3 زوم. المهم غادي ندير نبدا بهاد لا كولون هادي زيرو. ملي كديروا زيرو اوتوماتيك كتطلع لك هذيك، اوتوماتيكمون كيطلعوا لك لي نون ديال لي فاريابل. ولا كديرها عندك لو شوا اوم زيرو. عندنا هذا الكات، عندنا فام. ما غاديش نكتبوا فام، غادي نديروا واحد، رمزنا لها بواحد. المهم البروف راه كيرمز لها بجوج و اوم كيعطيها لا فالور واحد. داكشي علاش كيدير هكا. فام اوم فام. المهم الاستاذ هنايا راه دار باللي خدا ان ايشانتيون دو 20 بيرسون، راه دار حتى ل 23، ولكن تما راه باديه بجوج، يعني دار 22 بيرسون. المهم بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 ها هي، يعني ها انا كملتهم كاملين، يعني كديروا غير الرمز ديال يعني الكود باش كنتو كوديتيو.
في الاول صفر، هذه كتعطيها صفر، هذه واحد، كيخرجوا اوتوماتيك. لا كونيسونس ديال لو برودوي، كاين اللي قال وي كاين اللي قال نو. غنحسبوا شحال كاين من وي هنايا. كاين 6 قالوا وي، يعني هاد 6 الاولين قالوا وي، يعني رمزنا لهم. غنمشيو نشوفوا، يعني وي عطيناها 0 ونو عطيناها 1، يعني اللي قالوا وي 6 ديال لي بيرسون. عطيناها 0 0 0. من بعد كنشوفوا شحال اللي قالوا لنا نو، 3 بيرسون، ترمزوا لهم بواحد. من بعد هذاك اللي تابعوا قال لنا وي. المهم كما شفتوا هنايا راني ساليت لا سيزي دي دوني ديالي، مصورت لكمش كلشي حيت غادي نتعطلوا بزاف. المهم كما قلت لكم في ديك ليطاب الاولى هكاك تنديروا باش تنديروا لا كوديفيكاسيون، يعني ضروري في لافيشاج دي فاريابل كديروا الكوديفيكاسيون دو شاك فاريابل، باش هنا منين تمشيو لافيشاج دي دوني يطلعوا لكم هادو. هنا مثلا لو سكس، هنا اوم، لا كونيسونس دو برودوي وي، سيليباتير، ولا كتبركو هنا في الجنب، يعني عندكم لو شوا سوا ماريي، سيليباتير، ديفورسي، veuf. عاوتاني الثاني يعني لا كيستيون اللي من موراها لو سالير ديالو، كتختاروا شحال هو قال لكم وهي غادا. المهم تساليو يعني لي شونطيون ديالكم كامل اللي خديتو كما كتشوفوا هنايا. انا ساليت، درت لافيشاج دي فاريابل ديالي، درت لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل ديالي، كرييت لي فاريابل. من بعد كتمشيو لا سيزي دي دوني، هذه هي ليطاب الثانيه. المهم من بعد هاد المرحله هذه كتجي المرحله الثالثه اللي هي لو تريتمون ستاتيستيك، يعني كنتريتيو هاد لي دوني هادو فين في الاس بي اس اس في اللوجيسيال. كنمشيو كنديروا اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف افيكتيف دياغرام، كنكوشيو على الدياغرام اون سيكتور حيت عندنا لي فاريابل كاليتاتيف. المهم كنتريتيو غير السؤال الاول والثاني والثالث والرابع والسادس، حيت الخمسه لا كيسيون 5 كتدخل في شوا مولتيبل، عندها ان اوتر تريتمون كتكون فيها ريبونس مولتيبل. المهم غنشوفوا بعدا هاد 1 و 2 و 3 و 4 و 6 كيفاش كنتريتيوهم. المهم من بعد كنمشيو كنديروا لاناليز ستاتيستيك ديالنا، كنكليكيو على اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف افيكتيف. هادو المهم هادو انا لا عاد دابا صاوبتهم. المهم نديرو بحال ما كان والو ديجا، نحيدوهم كاملين نعاودو نردوهم باش تشوفوا معايا كيفاش كنقدروا اننا نخدموا هاد لو كا هذا. المهم لي فاريابل اللي يكونوا هنايا هما هادو: connaissance ديال لو برودوي، situation familiale, le salaire des enquêtés, le lait est bon pour les enfants, le lait. هادو bouche à oreille, moyen diffusion, pub, vente, autre moyen. هادو علاش ما غاديش يكونوا؟ حيت هادو هما دوك لي شوا اللي كنا درنا في الاول، شوا مولتيبل ريبونس مولتيبل. هذيك لا كيسيون اللي كيكون فيها يعني كيكون عندنا فيها بزاف د لي شوا، كنا اعتبرنا ان كل شوا تعتبر اون فاريابل. هذا كيتريطا هذا السؤال بوحدو بواحد يعني بواحد لا مانيير ديفيرونت حتى نوريكم من بعد. المهم كنمشيو للدياغرام، كنكليكيو على دياغرام اون سيكتور. هيا ديجا هنايا كنديرو بورسويفر. هنا كيقولك الا بغيتي تافيشي لو طابلو ديفيكتيف، حنايا دايرين كوشي اوكي. هذا هو لو ريزولطا ديالنا. هذه اللي كتافيشينا الريزولطا سميتها الفيور كما قلت لكم. هنا كما تيقولوا لنا هنا سكس عندنا 22 واحد. بالنسبه المهم انا يمكن طابيت شي حاجه هنا كتخرج لي سيستيم مونكون، يعني باللي شي واحد ما جاوبنيش على لا ريبونس ديالي. المهم هذا نكون غالبا انني نسيت شي حاجه في يعني في واحد الفاريابل، يعني ما درتش واحد لا فالور. هنا تخرج لي مونكونت، يعني وحده مونكونت، يعني وحده ما جاوبتنيش. المهم ماشي مشكل.
هنايا كي خرجنا ليفيكتيف اون 13 فام 9. المهم هنا حط التوتال 22. البروف خدا في الاخر كيقول لك خدا ب 30 انديفيدو، يعني داكشي علاش خرجت له ليفيكتيف 19 وخرجت له 11 يعني فام و19 او انا خرجت لي 13 هنا 9. المهم ماشي مشكل على حساب لي ريبونس ديالك، يعني هاد الطريقه هذه اللي كنديرو كتعاونك في الكيستيونير ديالك الا بغيتي تريطي نهار تبغي دير ان ميموار. المهم ها هما لي دياغرام. بالنسبه للدياغرام الا بغيتي تموديفي كدير دوبل كليك هنا، تتبرك جوج مرات كيخرج لك هذا، كتمشي لاليمون مود ولا افيشي لي زيتيكيت pourcentage affiché كنديرو فيرمي وكنديرو فيرمي هنايا صافي. ها هي كتخرج عندنا 56% اللي جاوبونا على الكيستيونير اوم، واللي فام عندنا 39% فام. هنا اللي كيعرفوا لو برودوي يعني اللي قالوا لنا وي غادي نشوفوا شحال البورسونتاج ديالهم. ها هو خرج 65% كيعرفوا لو برودوي، 30% ما كيعرفوش لو برودوي. يعني هذه هي الانتربريتاسيون ديالك نهار تبغي دير ان كيستيونير. كل دياغرام كدير له اون انتربريتاسيون. هما خرجوا كاع لي دياغرام ولي زيفيكتيف. وهاد البورسونتاج فاليد يعني لا سولك الاستاذ وقال لك شنو كتعني بورسونتاج فاليد، راه هي كتعني لا فريكونس. هنا لا فريكونس كومولي وهنا لا فريكونس، وخلاص هذا ليفيكتيف وبورسونتاج. فيكتيف فريكونس هذه كتعني الفريكونس، يعني لا سولك شحال لا فريكونس ديالها كتقولها له، كتقول له ها شحال وها شحال. وتقدروا تانتربريتيو حتى من هنا. ها هي البورسونتاج يعني 56 اوم 39 فام اللي جاوبوا. هنا لا كونيسونس دو برودوي 65% قالوا وي، 30% 39% قالوا نو. اللي جاوبونا على لا سيتواسيون فاميليال شحال عندنا 30% ماريي، 30% سيليباتير، 17% ديفورسي، 17% فوف، يعني التوتال 95%. المهم هاد الشيء يعني راه كاين حتى في لي دياغرام. il suffit de cliquer يعني دو فوا على لو دياغرام وكيخرج لكم هاد يعني هاد لا تديروا افيشاج ديال البورسونتاج وكيخرج لكم هاد الشيء. المهم هذه هي يعني لو تريتمون ديال هاد لي كيسيون هادو العاديين. بالنسبه لا كيسيون شوا مولتيبل ريبونس مولتيبل كنمشيو كنديروا اناليز كنمشيو كنديروا ريبونس مولتيبل، définir des groupes de variables. هادوك اللي ما تخيطيناش قباله يعني لي شوا بقاو لنا لي شوا. كاين بوشا اوغي كنحولوه هنا، كاين مويان عندنا 4 مويان ديفوزيون، كاين بوب فونت، كاين اوتر مويان. يعني هادو هما لي فاريابل. كنعطيو هنا لا فالور كونتي كنديرو واحد لو نون بوب ولا بوبليسيتي اللي بغيتو، ايتيكيت كتسميو بوبليسيتي كنديرو اجوتي كديرلك هادي يعني تاجوتات لك، يعني دايرين دولار بوبليسيتي يعني لو نون ديال هادو دوك كاملين اللي كنا دايرين هنا لي فاريابل. ابري كنديرو يعني فيرمي. ملي كنديرو فيرمي كنمشيو للاناليز ريبونس مولتيبل افيكتيف. الاول درنا لا ديفينيسيون دي جروب دو فاريابل صافي. منين تكرياو لي فاريابل كنجيو ليفيكتيف ديالنا وكنديرو هذا اللي كريينا في الاول في طابلو كنديرو اوكي. ها هما خرجوا لنا يعني لي ريبونس مولتيبل. هيا عندنا هنا البورسونتاج عندنا 95%. المهم هاد مون كونط يمكن انا نسيت شي يعني هاد لا فالور مون كونط نسيت شي كاز خاويه ما دخلتش المعلومه ديالها باش كتخرج تما. المهم ها ما عطاونا هنايا بالتحديد شحال عندنا هنا ان غير المجموع ديالهم. هيا بوشاوغي
لي ريبونس يعني شحال جاوبونا اللي قالوا لنا كيشوفوا بوشعوغي 28%، يعني 28.8%. 23.1 بالنسبة للموين دو ديفيزيون. بوبليسيتي فونت 38%. اوتر موين 9.6%. يعني هادشي اللي كاين بالنسبة لغيبونس مولتيبل هكا كتريطا. يعني نهار تبغيو ديروا ان كيسيونير في ان ميموار ويكون عندكم شوا مولتيبل ريبونس مولتيبل، بهاد الطريقه كيتريطا هاد السؤال هذا بالضبط. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه لي تيب دو كيستيون.